السلام عليكم شباب، ان شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. وجيناكم اليوم بفيديو جديد وهو عن كود نزل لساته بأول الساعات. طبعا قبل لا ننتقل من الكود بتمنى من الجميع يكتب لنا بالتعليقات قديش over التشكيلة عندكم. وهلا قبل لا ننتقل للكود بتمنى تشتركوا لي بالقناة وتفعلوا لي زر الجرس، وخلونا ننتقل للكود. وهيك اخواتي بعد ما دخلنا على الموقع الرسمي ل redeem code، هلا ما علينا غير ندخل الكود. مثل ما انكم شايفين الكود قدامكم. هلا رح كبر الشاشة مشان تحسنوا تحصلوا على الكود، وبعدين بنحط على المربع الموجود قدامنا وبعدين على الإشارة الخضراء. ومثل ما انكم شايفين حصلنا على الجائزة. هلا خلونا ننتقل للعبة ونشوف شو هنن الجوائز. ومثل ما انكم شايفين اخواتي وصلتنا الرسالة، وهلا ما علينا غير نجمع الكود لنشوف شو هنن الهدايا. قسيمة سحب، مثل ما انكم شايفين الهدية قسيمة سحب. بتمنى من الجميع يلحق الكود ويحصل على قسيمة السحب. ولهون بيكون انتهى الفيديو. بتمنى اذا عجبكم الفيديو تشتركونا بالقناة وتفعلونا زر الجرس، ومشكورين كتير على التفاعل.